السلام عليكم، اهلا بكم في قناة سمبوسة وبسبوسة. النهاردة هنعمل مع بعض كفتة الدجاج باللية الضاني، وان شاء الله هقول لكم على تركاية تخلي الكفتة معانا متماسكة وما تفكش وفي نفس الوقت جوسي وجميلة. هنجيب نص كيلو صدور دجاج مغسول كويس ومقطعينه مكعبات ونفرمه في الكبة. دي الفراخ بعد ما اتفرمت. وهنجيب 8 كيلو ليا ضاني، او اللي ما عندوش ميزان ممكن قطعه ليا في حجم البرتقانه السكري، ما تبقاش كبيره قوي، على قد حجم الفراخ اللي عندنا. فرمنا الليا وهنضيفها على الفراخ اللي اتفرمت. وبعد كده هنجيب فلفل الوان اصفر واخضر واحمر من كل حاجه نص فلفلايه، وهنجيب بصلايه معاهم ومعلقه ونص ملح ونص معلقه صغيره جنزبيل وتلات ارباع معلقه صغيره فلفل اسود ومعلقه صغيره مليانه بابريكا وخمس فصوص توم، ونفرمهم كلهم مع بعض. ونضيف برضو على الفراخ المفرومه والليه. بعد كده هنفرم الفلفل الالوان ونضيف برضو على الفراخ ونقلب كله كويس مع بعضه. وبعد كده التركايه اللي هتخلي الكفته ما تفكش معانا، هنجيب من 3 ل4 معالق كبار بقسماط ناعم ونقلبه. ليه حطينا بقسماط؟ علشان عندنا الفلفل عمل سائل عشان يمسك الكفته. بعد كده هنجيب صينيه وندهنها بالزيت كويس عشان الكفته ما تلزقش. واحنا بنصبع هنعص ايدنا زيت ونبدأ نصبع الكفتة زي ما انا بعمل. واصبع وارص في الصينية حتى انتهاء الكمية. وانا بحب اضيف نص كوباية صغيرة مية مع الكفتة وهي بتستوي علشان الأنسجة تستوي. مش معنى ان الفراخ فرمناها استوت، انا بحبها كده عشان اللحمة تستوي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب. مستنية رأيكم في التعليقات. وده شكلها بعد التقديم، جميلة وجوسي، وجربوها ان شاء الله تعجبكم. مع السلامة.